الرحيم. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء، فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا، أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ، وشفاء من شفائك على هذا الجسد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم على اليهود. قاتل الله اليهود المعتدين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم على اليهود قاتل الله اليهود المعتدين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أينما تكونوا ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أينما تكونوا
जिसम छाट जिसम छाट जिसम छाट दे बाहर चल जा जिसम छाट मैं क्या बाहर जाना जिसम छाट जिसम जिसम छाट रास्ता दे देंगे لا حول ولا قوة إلا بالله والصافات صفا رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا لا حول बढ़ाना पीछे लगाएंगे आगे हाँ हाँ बढ़ाओ ना से काबू कर हमें के लिए आया थे शाप करके नीचे हाँ वो भाई أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم कठे बने أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا أينما تكونوا أينما تكونوا يأتي بكم الله يأتي بكم الله جميعا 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 إن الله على كل شيء قدير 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو لا إله إلا هو لا إله إلا هو لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو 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 الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا من يدرك وش كأنها ينادي بكوش مني كأنها ينادي بكوش مني كأنها ينادي ذلك على الجشون إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها بعد موتها بعد موتها بعد موتها بعد موتها بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون ها؟ कौन सी शान है ज़िशान है ये अच्छा أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة المثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار
فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا. شوف क्या कुरान सुन, मैं तुम क्या जा मेरे को पूछ क्या है, मेरे को पूछ क्या है, कोई पर्ची पुर्ची ऐसे दिखा मैंने, कोई इजाजतनामा निकल नहीं निकल सकता। तेनू वाले को कुरान सुनाना हरामी। لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. फिर की करेगा? आज तेन मारना कत्ल करना इंशाअल्लाह, आज तेन कत्ल करना हरामी, खुद बोल रहे हैं। هو الرحمن الرحيم. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. क्या कहिए? जो कह रहे हैं सुन, फिर बदमाशी कर, फिर बदमाशी कर। मैं तो दुश्मन है पक्का, हैं? तेरा की लगता? كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف. تجيب كنتم خير أمة أخرجت للناس كنتم خير أمة أخرجت للناس. थोड़ी सी ना जगह दें, खाला को इधर बिठा. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. يسجدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم. يا أهل الكتاب سواء بيننا وبينكم. يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. साढ़े और तोड़े दरमियान जी चीज मुश्तरक है उस कलमे ते आओ आ जाओ कोई खौफ नहीं है. سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. बेटी है ना दी है ना दी है थोड़ी बेटी है तुसी नानी हो दी अच्छा. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا آيات اليهود يعني آيات النصارى أم آيات اليهود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أهلك اليهود، اللهم أهلك اليهود، اللهم أهلك اليهود، اللهم أهلك اليهود والنصارى، اللهم أهلك اليهود والنصارى والصليبيين والبوذيين والهندوس والبوذيين. اللهم أهلك اليهود، اللهم أهلك اليهود والطواغيت أجمعين. इंशाल्लाह हले मोर बढ़ इधर भी बंदा काफी है। आ रहे हैं कौन से शान आ रहे हैं मगर आ रहे हैं काबू करके रखना ऐसा किसी बैठो أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس بأمانيكم ولا أماني من أهل الكتاب، من أهل الكتاب، من أهل الكتاب. ليس بأمانيكم ولا أماني من أهل الكتاب. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته، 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 قبل موته. ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا، يكون عليهم شهيدا. ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا بظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات وحل لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا، وبصدهم عن سبيل الله كثيرا، وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. الله